مهم انه انا اقدر مثل الامل لهالاولاد، للابطال الصغار يلي عم بيمرقوا باصعب فترة بحياتهم، ونعطي سند مش بس لل Children's Cancer Center، بس العيال اللي عم بيمرقوا بمرحلة كثير صعبة.